السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. النهاردة هنعمل مع بعض العصاج اللي ان شاء الله هيغطي لي كل صواني رمضان ان شاء الله. اللهم بارك. طلعت من نص كيلو لحمة مفرومة 5 طباق اهم، اللهم بارك. ويلا بينا نشوف من نص كيلو بقى معانا الكمية الحلوة دي ازاي. اول حاجة معايا نص كيلو من البصل. لو على حسب الكمية اللي انت جايباها، يعني مثلا لو جايبة كيلو من اللحمة المفرومة هتجيبي قصاده بالظبط كيلو من البصل. هقطعه كده وهضربهم في الكبة ضرب خشن مش ناعم، يعني ضرب خشن كده، يعني ما يكونش ناعم. وممكن تقطعيهم بالسكينة حامية عادي خالص. وبرضو معايا هنا نص كيلو من الفلفل الألوان. وبرضو لو كيلو لحمة مفرومة يبقى كيلو فلفل ألوان. وبرضو هضربهم ضرب خشن مش ناعم. وممكن برضو تقطعيهم بالسكينة عادي خالص. بعد ما ضربناهم كده معانا هو نص كيلو من اللحمة المفرومة. وأول خطوة معايا هبدأ بيها هنا وهي معلقة من السمنة البلدي، تديني الريحة والطعم الحلو. ولو او ممكن تستبدلي معلقة السمنة دي باللية برضو هتعمل طعم وريحة حلو قوي. هقلبهم تقليبة كده وبعدين هنزل بمعلقة من الملح ومعلقة من الفلفل الاسود، وبعدين هقلبهم كويس جدا بالشكل ده لحد لما لونها يغير معايا زي ما انت شايفة كده. هنزل بكمية البصل اللي احنا فرمناها بالشكل ده كده، وهنديهم تقليبة حلوة مع بعض كده بالشكل ده. مش هخليها تدبل البصلة خالص معايا. اهم خطوة معايا دلوقتي ان انا جبت ربع كيلو من العدس بجبة وسلقته كويس جدا. يعني تسلقيه، اهم حاجة دي ان انت تسلقيه كويس جدا، يعني يكون استوى معاكي كده على الاخر علشان لما تيجي تحطيه على اللحمة المفرومة يدوب تماما وما يكونش له اثر. دلوقتي انا حطيت طماطميتين مبشورين تديها تسكيرة حلوة. حطيت كده نص كوباية من المية السخنة. وبعدين دلوقتي هسيبهم على النار شوية. حطيت معلقة كده حلوة من الملح، معلقة بهارات، ومعلقة كده من بهارات اللحمة، ونص معلقة كده من الفلفل الأسود، ونص معلقة من البابريكا. وهسيبهم على النار شوية وبعدين هنزل عليهم بالفلفل الألوان وهقلبهم كده تقليبة حلوة مع بعض. برضو هسيبهم قد 5 دقايق على النار برضو مع الفلفل الألوان. وبكده العصاج بتاعنا جهز وبقى تمام، اللهم بارك. نص كيلو من اللحمة المفرومة رمنا 5 طباق، بسم الله ما شاء الله. يا رب يكون الفيديو عجبكم. ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناة علشان يوصلكم كل جديد. اسيبكم في حفظ الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.